السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اليوم جبت لكم واحد الطبق ديال الدجاج محمر في الفران وهذا وشوية épelis ب la sauce tomate. الطريقة سهلة كنديرها. غنجيب واحد عندي الدجاج، اي نوع بغيتو ديرو، بغيتو الصدر، بغيتو الفخاد. انا درت جوج فخوضه وشوية الصدر. عندي التحميره، سكينجبير، البزار، هذيك تحميره مدخنه، والكمون والملح. عندي شوية زعتره اختياريه، وعندي الثومه محكوكه، وعندي جوج عاشق ديال العسل، ونص كاس ديال الزيت، وعندي هاد العطريه كنديرها انا ديال التوابل، راه كاين فيها انواع، انا درت اليوم ديال الزعتر. وعندي هاد العطريه ديال الدخان، انا تنستعملها بزاف عندي في الطياب، تتجي زوينة تتجي بنينه. اول حاجة غنديرها، غادا ندير هذاك الزيت واحد نص كاس على حسب الدجاج اللي عندكم، انا ما عنديش بزاف. واحد نص كاس ديال الزيت، واحد جوج معالق ديال العسل. اللي عنده دبس الرمان يدير دبس الرمان، انا تقاد ليا درت في بلاصتو العسل، حتى هو تيجي زوين، تيعطي واحد الحلاوة. صافي، كندير واحد الجبانيه فيها الثومه محكوكه. انا كندير هاد la sauce حارة جدا، اللي عنده الحار بغى يديرو، اللي ما عندوش كيبقى اختياري. انا كنبغيهم حارين، هاد النوع ديال الصوص عندي حارة ديال الكوريين. صافي، كندير واحد المعلقة صغيرة ديال العطريه ديال الدخان، راه تتباع عند داك اللي كيبيع داكشي الحلوة. وكندير هاد العطريه عندي كاملة، تحميره مدخنه وتحميره عادية وسكينجبير والبزار والكمون، شوية الزعتر. الزعتر عندي الطريه هذه زوينة، حنا عندنا زعتر موجود هنايا، انا تندخلو في الطياب ديالي كامل. صافي، ملي تنحرك هادشي مزيان تينسجم مع بعضياتو، كنجيب هذيك العطريه اللي عندي، راه كاين فيها ديال الزعتر، كاين فيها ديال المشاوي، كاين فيها كل واحد وعلى حسب الذوق اللي بغى يدير، كاين فيها بزاف الانواع. ممكن خلطتها تقريبا، انا درت نص ال paquet حيت ما عنديش الدجاج بزاف، درت غير النص ديال ال paquet كنت déjà واخده منها. صافي، كنحرك هذاك الشيء مزيان باش كينسجم مع بعضياتو. انا كندخلو الفران، نتوما غتجيبوا واحد اللاطه مدهونه. من الاحسن الدجاج من ندهنوه تخليه مرقد، ما طيبوش هذيك الساعة. تعرفوا حاجة، ملي كتكون مرقده راه كتجي الذ وكتجي بنينه وشاربه، بحيث ما كندير ليه لا نص سلقه لا والو. انا الدجاج كندير ليه الطريقة ديالي، كنسد عليه في الفران، عرفتي تيجي زوين ومحمر وداخل الطياب وداخله العطريه مزيان. صافي، كنجيب هاد الفخوضه ديالي، كنجيب هاد الصينية ديال الفران، وغادا ندهن هذاك الدجاج ديالي، وغادا نغطيه، وغادا نخليه على جنب حتى كل واحد باش ما بغى يرافقو، اللي بغى يرافقو بالروز، اللي بغى يرافقو بالبطاطا ولا هذاك، كل واحد وماش غيديرو. انا اليوم بغيت نشارك معكم هاد الغديوه اللي درتو، هو درت مع هذاك épelis زرع، زرع تا هو داك épelis، كديروه مع كلشي انواع الخضر اللي بغيتو اللي موجود عندكم. صافي، انا درت ليه بحال هكا، هذيك الجبانيه اللي كان فيها la sauce زدت فيها واحد شوية الماء باش ما يتحركش، بحال هكا خويتو غير في الجنب شوية، واحد الجهد كاس ديال العنبه تتشدلو بها هذيك الجبانيه. صافي، غنسدو غنخليه على جنب حتى نقرب نسالي هذاك وندخلو الفران. صافي، كنجيب واحد الكاميله، كندير فيها واحد 4 المعالق ديال الزيت العادية ولا زيت الزيتون اللي بغيتو. كنشلض واحد البصله، راه غندير تقريبا غير جبانيه ديال épelis، يعني هاك بصله كبيرة غنشلضها وغنديرها تقلى، وغنزيد على واحد 4 ولا 5 الفصوص ديال الثوم، غادي نقليهم. وقيلا انا déjà دايرة معكم هذا، غير بغيت اليوم نعاودو. صافي، غندير العطريه، نفس العطريه اللي درت في الدجاج، التحميره والكمون، سكينجبير والبزار. وانا تنستخدم بزاف هذيك التحميره المدخنه، تتبنن الماكلة، و surtout الا كانت شي حاجة هكا من غير المرقه، شي حاجة فيها الشوا ولا هذا، ديما كتعطي داك المذاق زوين. صافي، ملي كنزيد واحد المعلقة صغيرة ديال عطريه الدخان. صافي، ملي كنشحر هذاك الشيء مزيان، كنسد عليه شوية، كنزيد كنرويه واحد شوية بحال هكا. صافي، كنرويه، كنخلي ديك البصله تدبال. من بعد كان عندي واحد الكاس صغير ديال الجلبانه، هادشي كيبقى اختياري، انا normalement كندير فيه خيزو، اليوم ما لقيتش خيزو عندي. واحد الكاس الجلبانه، جلبانه ملي كتكون في الفريغو تديريها راه دغيا تطيب، ولا كديري لها واحد ربع سلقه ماشي حتى نص سلقه. واحد الفلفله خضراء عندي انايا، ما عنديش الالوان، حتى هي قطعتها. الفلفله راه تعرفوا الفلفله زوينة فيها vitamine C. صافي هذا راه غندخلو الفران دابا، ما غيجي فين يطيب هذاك حتى غيكون الدجاج طاب. كنجيب هاد la sauce tomate، اللي عنده هادي يديرها، اللي ما عندوش يدير واحد يحك واحد جوج مطيشات صغار. انا راه كندير تقريبا واحد ربع كاس، حيت ما ديريش الكمية ديال الابلي بزاف، غندير غير جبانيه. نتوما الا بغيتو ديروا كتر، هذا هو النوع اللي كنستخدم. صافي كندير جبانيه ديال ابلي فهداك الخليط اللي درنا. اللي عنده الخيزو مقرض يديرو، اللي عنده الفلفله الوانه كتجي زوينة حتى هي. هذا راه دغيا كيطيب، راه ما كياخذش وقت بحال الروز. صافي كنزيد عليه واحد الجبانيه تقريبا، نتوما عينكم ميزان، جبانيه تقريبا ديال الماء، كنسد عليه. صافي كيطيب دغيا، واحد 10 ولا 15 دقيقة كاع كيكون طايب. هكذا هو الشكل ديالو. صافي والدجاج ديالي ها هو تحمر مزيان. خليت انا فيه شوية ديك la sauce لتحت باش ما بغيتوش يكرم ليا حيت ما فيهش الجلده، ولكن راه كيجي طايب وزوين. صافي وهذا هو الابل ديالي، هذا هو الطبق ديالي اليوم. عرفتي راه كيجي غزال غزال، نتمنى تجربوه، نتمنى يعجبكم الفيديو وتدعموني ب like وتفعيل الجرس، وشكرا. ان شاء الله نتلاقاو في طبق تاني ونشوفكم على خير.